اي ابو خليل كان بحارة السباع بجرمانه، تعرف على بنيه يم الدربونه، تجي هيك صبح بها المكعبات يم ابو الماطورات. شباب كلها تخاف تروح تحكي وياها، لان هي يعني مثل الشاهين، مثل النسر. بصراويه اصيله. تحياتنا لاهل البصرة الطيبين. فالشباب يخاف يتقرب عليها. ابو خليل بعد زمط، قال انا راح اروح. حد ما حكي وياها، قالت له كنت متوقعه ماكو رجال من بين الزلم يقدر يحكي وياي غيرك انا، ذاك يقصد يعني ان شاء الله الكل الموجودين على راسي. زلمة إيه. الشيء بالشيء يذكر. والرجال. وصلنا ولا ما حكي وياها، اكلوا عرنوس. هسه وصلنا الجورجيس، حرام السيدي الجورجيس. رجعت. اي. انه ظل يعيرون بالولد. راس الشارع او شاهين لقيت حرام. جورجيس. الدراجات بسوريا معروف، اي والله. جورجيس. إيه. وكان وقتها عمر كان موبايلي كي 750، اذا تتذكر السوني اريكسون. سوني اريكسون، الله. هذا البي النغمة مال فضل شاكر، تيري رد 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 رد. بس ايدك ما يشد ال wave، بس MP3 كان. لا، ما ادري اي ار. اي على ما كان عندك. يا بس سوني اريكسون طبعا من اجمل موبايلات ابو شاهين، تدري حتى صوته كان واضح. صح. لما تنزل بيه اغاني صوته ستيريو ب headphone، كان لحد لنا ندور عليه ما موجود headphone مالته الاصلي. والله. انا ملحق على السيميه بالسامسونج. فدوى القلب ابو خطاب الغالي، الف رحمه على والديك على هذا الفيل، اي. رجعت لقيتهم واقفين براس الفرع، شو يسوون؟ شلون يصفقون؟ ما يصفقون هيك ابو شاهين، يصفقون هيك. البنية وين راحت؟ وياي. حلو، ها دقوا لك طبل. دقوا لي طبل، جابه. لا. وجابه، المهم عفتها. ابو قلت لها خليل. توكلي بالله. بعافيتك بعافيتك. قسما برب العباد احكي لك كل حرف صدق، مو شقه. تفضل كمل. المهم والله طبت رجال البنية. يحلف ابو شاهين. قلت لها روحي، راحت. قلت لها باكر عقبه نلتقي. حلو. زين، راحت البنية هاي بشارعنا، يعني عمارتنا قدام عمارة. بالدربونه. هي بيتهم بالدربونه، شقتهم بالدربونه. المهم ما اشوف هي وتمشي، الا هي تمشي ما تخاف، طبت بين خمس شباب جايين علي، خمس شباب طبت بيناتهم ومشت. هنا تسكن العبرات، هنا انا اريدك توصل لهنا، وراها الصار لهنا وقبت، هي هناك قبت. قبط ها. ابو شاهين كل شيء ما افتهمت انا. لا اله الا الله، يا شباب ابو خليل سجل بطوله انا ذاك، جرمانه كلها تعرف. كلها السوالف بيها. وانكتبت اسمه على حارات جرمانه، وخاصة على حارة السباع، والله العظيم. رايد ابو الود بلا مقطوع يا روحي. كلامكم حبيبي، تحرك شيء، ترى افكر انت الصورة يعني. لا لا، مركز ويا ابو خليل والله. ابو الود ماكو، حتى ضحكتك ما تتحرك، شوف هيجي. مركز ويا ابو خليل والله. والله يا ابو العظيم. خليل. جو طاب. مرات افكر اقول هذا معلق. اي. أي. تمام، كمل. زين طبت. اجوا خمسة وهم طبت اجت بنصهم. خمسة طبت واتجت وراهم. بنصهم، اقول لك ما تخاف، ما ترد على لباس العمامة كلش، يعني البنية ما اعرف يعني البنية مسويه صداع بالمنطقه. حلو. طبت من نصهم ومشيت. انا دا اسولف ويا الولد، ما اشوف الا واحد لزمني من هنا ابو شاهين، من هنا. شو يقول لي؟ بتحكي مع بنت عمي، وهيك يسوي لي. اوف. يجي على وجهك يضربه بوجهك. هيك يسوي لي. هيك قوي، يعني مو شقه. يعني صارت مثل بوكس مو هيجي. مزاح. لا، هاي عمار اقوى من احنا نقول هتشه هتشه. اوه، هذا لزمني هيجي. من هنا عمار، هيك لزمني، انا داير وجهي، لزمني من هنا، قال لي بتحكي مع بنت عمي، وهيك يسوي. بتحكي. ايه. ويا راشد، الراشد الصفا. ويضربني، يعني مو شقه، يعني من الموضوع اكو يعني ضغط على الوجه. لا ايه. والله. هيك بيك. وصلت. اي يعني بس هيك لازمني. اي. صار بيها بوكسات. انا سويت لي راسا، لزمته من ايده من هنا، لزمته هاي اللزمه، كان تعرف انت الايد اذا لزمت شو اللعب؟ قوي من هنا تاذي. متعصب يصير ضعف. لازم شو يسوي؟ لازم يكف ايده هيك يسوي، يصغرها حتى ما اصلا ما يتاذي. مرة ما يتأذى. اي، هاي قاعدة فيزيائية، لكل فعل رد فعل عكس الاتجاه، يعني يصير ضربتك اقوى من ضربته، وخاصة اذا متنرفز. انت تنرفزت، انا لزمته هيك. وينه حبيبتك قدامك؟ أنا أسوي له أبو أسد شاهين مو هيك. أبو خليل. إي. ابو شاهين، خلينا نشوف شنو اللي جاوبته راسا، قلت له من هي بنت عمتك؟ بنت عمك. بنت عمتك ولا بنت عمك؟ بنت عمي، هو يقول بنت عمي. اه ايه، بس انت تقول له بنت عمتي. بنت عمتك. قلت له من هي بنت عمك ابو شاهين؟ قلت له من هي بنت عمك؟ البنية بصراويه، انت سوري، جاب انت شنو تسولف انت؟ ها هي بصراويه. بصراويه البنية، اعرفها اني بالمنطقه. زين. ما اشوف الا ربعه صاروا خمسة علي، والزم الموبايل، لان عندهم عادة كانوا هناك من يتعاركون ويا العراقيين، كلهم اخوتنا وتاج راسنا طبعا، بس اكو تدري المراهق والشباب المراهقين من يتعاركون يبوقون الموبايلات كانوا. لان الموبايل انت من تشيله ب 750 دولار، انا ذاك بذاك الوقت ب 800 دولار، يروح يبيعه ب 600 دولار يعيش عائلته شهرين ونص ثلاثه. زين، فعندهم سهولة بسرقه الموبايل. لزمت سهولة. الموبايل، لزمت ايد صاحبي عمر من الفلوجه، لحد هسه اتذكره، قلت له لزمه هيك، سديت ايده، قلت له اشرد بالموبايل، اهرب. ما ادري والله ما كذب خبر، طفر. اخذ الموبايل وطفر. من هو طفر ابو خليل؟ عمر وياي صار. من هو عمر؟ عمر. صديقه، اخذ بس التليفون أنا وراح. نعرف التفاصيل، ايه. سلمت الموبايل، طفر ابو شاهين. من بقيت انا وجورجيس، رجال مسيحي تعرفه كل زين بميشيغان، صدق. اعرفه اي، من اهل السيديه، شارع التجاره، صديقي جورجيس. ترى انا حتى ذاكره بقصة قبل فتره، دام انتبه على لايفاتي، جورجيس اعرفه. ابو شاهين بدون شقه. والله العظيم قسما بالله اعرفه، جورجيس بمشيغن صديقي، اشتغل بالمعارض مال السيارات. لما هذه. يلتقون ان شاء الله. اسمع، كان يلزمني من هنا، هذا لزمني من هنا. شق الفانيله. لا لا، ما شق فانيلي، هو لزمني من هنا. دليل غير أضربك block حلو. انا ادري بيقرب علي يريد يضربني كله، اسحب راسي، هو مر وجهه منه، سحبت راسي وعصمته كله واكسر لك خشمه، رجع مترتين لي ورا بس خشمه دم. حلو. عنصر المفاجاة، المتعلماني دور على القوي وضربه بيهم. اركض على الكبير، 10 يخافون منه. والزم لك الثاني وصمته كله، والزم لك الثالث وصمته كله، ثلاثه، المنظر هذول من الخمسة ثلاثة بس دم. ثلاثة قعدوا. بس دم، لا واقفين بس دم، دماي. حلو، محل قصابه انقلبت الحاره. قبل تتذكر يوم ما قرصتني عقربه؟ اتذكرها من كان حسام الحزام. لابس الحزام العريض وفاتح الحزام العريض. ومربي ذيل. فاضل بيده واحد من عندهم وحاط هذا الحزام هيك ويصمتنا هنا. من طبل الاستوديو يرقص بالسماعه، صعد فوق على المنصه. رحم الله امك وابوك عاف. إيه؟ ليش صعد على الميز؟ اي. المهم كان يصلخني وحده هنا. صلاح. خدرة ايده ابو شاهين، صلخني وحده خدرة ايده وقعت. شوف يا أبو. لا والله. راحت واصمته بوكس. حلو. قد بقى واحد. بقى عندك دافتر. واحد، اي. باقي لي بس واحد، دافتر علي بعد جورجيس ما طاب العركه. ها هاي بس انت. هاي بس اني. زين، عمر ايش صار منه عمر؟ عمر اخذ عشان سامي. عمر اخذ قضب. التليفون وشرد. راح. اوه، اخذ الموبايل. اخذ التليفون شرد. حلو. حذائي كان وقتها كعب، حذاء رسمي. ابو خليل، بس سؤال. إيه. اذا انت هيك سويت فيهم، عمر ليش شرد؟ مو هسه وضح لك انا الموبايل ذاك هسه انا تعرف ذاك ليش شرد ابو انا فدان. ذاك هسه كانت تعرف. موسم سرقه التليفونات الغاليه. شوف ابو إي والله. شلون يدافع. اي والله، فعمر قضب التليفون واخذه وراح للبيت، بقى اخر منو؟ واحد ابو شاهين. بقى بس اخر واحد. جورجيس والاسمه بقى. من انا، اسمع، والاسمه من انا ورده صمته كله براسي على وجهي اطشر سنونه. اي. وقسما بالله ليش ما الحذاء يزحلقني واطب من جوا رجليه. بس لا، حذاك هذا اللي بحيايا ابو الكعب الطبقة. الكعب، تذكر ابو البوس؟ ذكرته. كان ذكرته. هذا البوس. يكرم طار الله. وزحلق ربع تذكرت أبو عمار. البوس؟ أبو البوس. والاسمه هيجي وزحلق جوا رجليه. يابا. والله العظيم قسما والله. بالله يا الربع يمكن بلعت اربع احزمة بنفس اللحظة انا وبالقاع، بلعت اربع. جورجيس لحد هسه ما اتحرك، ترى بس سوى جورجيس، والله ابو شاهين كل شيء ما سوى، بس نزل علي حضني، شالهن على ظهره وقومني، والله العظيم شالهن كلهن بظهره. حماك هي. والله لحد هسه الله شاهد، الله الله والله الله شاهد. علي اتصل لك على جورجيس. إيه، مو هسه، بس اخلص السالفه. اي. اسمع، كان اقوم. قوامني عليهم والله عمار، وما احلف الله كذب بهيك موضوع يخصني. لا، صادق صادق. درت وجهي. بابا، حق لا اله الا الله، هاي القصة حقيقية يا شباب. صادق صادق. والله. درت وجهي عمار بعد الكتل اللي بلعته وصاحبي بلعه، درت وجهي عمار، حتى ابو التاكسي نازل من التاكسي يريد يضربني. زين، عمر رجع ولا لا؟ ها، صارت وليه. صار له خوش شلون عابس، والله العظيم. فدولية عمار، فدولية ما صايرة ولا دايره، بالدراجات ينزلون. اتذكر ما عليه. ادري، ما حصيت العدد اللي وراي، ما حصيته، والزم لك روحي واركض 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 للشقه مالتنا، واطب اجر السكينة هاي الطويلة هيك مال طبخ. لا واطلع. تطلعها بال live لين حضر، لا تطلعها. لا، هيك اطولها. دير بالك، ها. واركض عليهم، قلت الالزمه اذبحه بمكاني. كان تطلع لي الله يرحمها خالتي، زين. ذكرتني بيها والله العظيم. كانت تلزم الله ايدي. يرحمه يا رب. كانت تلزم ايدي وتجر السكينة من ايدي وتقول لي اقعد بالبيت، يعني دا تدفعني، ما قدرت لان انا ببالي شنو؟ قورقيس انذبح. يابا. والله واركض والزم لك بلوكه هاي اللي هيك طابوقه من باب العماره، والقيهم هوسه يمكن 20 واحد، 25 واحد. حلو. واصمط الاول بيها واصمط الثاني، ويصيرون كلهم جيش علي فوقاي. يابا. كان اكو واحد ازعر بدرجة ما تنوصف بجرمانه، يشتغل بمحل عقارات يم البيت، يباع العركه، ازعر بال20 واحد، اقول له ما له علاقه، بحيث الناس ما تعرف، ناس يلتوون على ابو خليل، على بشار، ينزلون من السيارات، الكروه تنزل تقتل بيه. نزل هذا الولد من المحل العقارات، كان يلزمني من نصهم، ابو شاهين يلزمني من هنا، حط رجله ببطني ويدفعني مثل القنبله، انفجرت من نصهم هيك، ويدفعني من نصهم ويطردني منهم لان انا حموت. قال لي راح تموت انت، دفعتك على مود كنت انت راح تموت بيديهم. شلون يدفعني ابو شاهين واطلع من هيك، ارجع وارجع واضرب ذولا اللي بظهري مثل القنبلة طشرهم. واني يرجعني ويدفعني ويدفعني ويدفعني، كان يوقف وين؟ دفعني دخلني بمدخل العماره. بالباب. خالتي الله يرحمها 9 في 9، ضخمه، ام قلب الطيب، ام الفراسم الطيبه، تسوي لي باكر، تتعنى لي من حي العامل، تجيني. يابا، ذكرنا بالباچ. اي والله، تسوي لي باكر. اكو ام فد باچه باربيل تخبل عندنا. كانت تلزمهم، سدت المدخل مال العماره، ما يقدرون يضربوها، عمارة هواي هم. وشالت عليهم بلوكتين وتشمرها عليها وتصيح وليه مال غمان. الله، الف رحمه على روحها. ادعوا لها، ادعوا لها واقروا على روحها الفاتحة. الله يرحمها. الله الله. يرحمه يا رب. زين ابو خليل، بعد ما يعني العركه خلصت، عمر ايش صار منه؟ يعني عمر. ما ادري. طشروا هسه حسالف. اي، بس ما شفته بعدين، بعد فترة ما شفته او شيء. راحوا وين؟ طببوني للشقه، خالتي قالت لي والله ما تروح وروح ابني، ابنها متوفي، كان شهيد. والبنت حرب. ايش صار منه بنت؟ هاي البنت راحت. وين راحت؟ راحت طبت، يعني انا هذا الوضع انا ما ادري به، انا ما اعرف إي وين صاير. طبت؟ وين راحت يعني؟ يعني هي عافتني ومشت. ها؟ ما تدري. عافتك وراحت. انا هذا اللي اعرفه. ويا عمر. جوي طببوني جوي، ايدي دمايه، جسمي كله دمايه، ما حد لامسني من هنا، ما قدروا يوصلوني من كله boxing اشتغلتهم. حلو، شيل القلب حطه كذا وطبت عمر ابن الفلوجي. طب عمر. عمر. إيه. عمر من الفلوجة قلبه رشيج كان، انا اعرفه ما راح مو قد العركه هاي، قورقيس اقوى منه سبع. جاني وجايب لي الموبايل مربط الفرس. وطلعت ثاني يوم من العمارة. هذا الولد السوري جتني أمه عراقية، كان شو تقول لي؟ طلعت أمه عراقية. كانت تقول لي هاي سويت بابني، ليش هيك مسوي بي؟ قلت لها يا ابني، شو يقول لي بنت عمي، صح لو لا؟ كانت تقول كذاب ابني، عمي حقك عليه بشار، وانا اعتذر عنه وبالنيابه عني، وانتم اهلنا. يعني طلعت والدته عراقيه. الولد سوري، والدته عراقيه. المهم انا طالع. مشيت بالشارع، اشوف بنيه تمشي وراي تركض تتلاهف. البصراويه. ادير وجهي والقاها هي. ويلي. بكت. ضحيت بشبابك على مودها. كان شنو بكي؟ ايه. تقول لي انا البارحة شفتك، واليوم اقول لك احبك. اوف. اي والله. زين، ما التقوا هو وعمر؟ اخذوها هلا، اسمع السالفه. ما تقول لي وين راح هذول. جاب لي الموبايل. ايه يا ابو خليل، صار هسه عاطفة بالموضوع، حلو. هلا. قالت لك احبك.